تذكروا جميعا لأنه كلام من ذهب. حافظوا على مصر، حافظوا على الثورة، الحفاظ على الثورة اللي احنا اكتسبناها بعرقنا وبدم شهدائنا ومسيرتنا سنتين ونص. حافظوا عليها كلكم يا مؤيدين ويا مناضلين. اوعى الثوره تتسرع منك لاي حد. الليله كتير. والسهرة كتير والتحدي كبير وانتوا قادرين تواجهوا هذا. ثورة 25 يناير وتحقيق أهدافنا كاملة والحفاظ على الشرعية ثمن الحفاظ عليها حياتي، حياتي أنا. أنا عايز أحافظ على حياتكم كلكم. أنا عايز أحافظ على الأطفال. ولادنا هيبقوا يكبروا بعدنا. أنا عايز أحافظ على البنات هيبقوا أمهات المستقبل اللي بيعلموا ولادهم إن آبائهم وأجدادهم كانوا رجال. لا يقبلون الظلم ولا ينزلون أبدا على رأي الفسدة ولا يعطون الدنية أبدا للوطنين أو شرعيات